السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تستخدموا باللوجيسيال البروغراماسيون اكس لوغو. في هذا الدوسي هذا كما غادي نفتحوه نلقاو فيه هاد دو فيشي جي دي كا مع اكس لوغو. لان اكس لوغو ما يخدمنا حتى نصطريو هاد اللوجيسيال هذا هو الاول. اذا باش انصطريو كندير دوبل كليك دو فوا وي ثم تسنى يعطيني لا بوا دو ديالوغ. دونك عندك نكست نكست بدينا نتسنى حتى يكمل الانستالاسيون باش يمكننا نخدمو بهاد اللوجيسيال اكس لوغو. سويفون هاد اللوجيك خاصو شوية ديال الوقت. انا دابا راه كمل الانستالاسيون غادي نفتح دابا اكس لوغو. فوالا كيما شفتو بدات تفتح و تما انا كنختار لا لونغ اللي بغيت. دونك انا نخلي فرونسي بوي اوكي. يعني اول نافذة ديال اكس لوغو. اذا هنا عندنا لا بار دو تيتر اكس لوغو، عندنا لا بار دو منو كيما تشوفنا فيشيي اديسيون اوتي اد، ثم لا لين دو كوموند كيفاش غنكتبو فيها لي كوموند لي انستركسيون اللي غيتنفذ التورتوي، ثم عندنا لو بوطون ايديتور، ثم ستوب. هنا لا فونيتر هيستوريك. دونك غادي نحاول نبدل مثلا التريونغل بلا تورتوي. باش غنبدلو كندير اوتي بريفيرونس، ثم كنمشي لونغلي شوا دو تورتوي وكنختار لا تورتوي دي وكندير اوكي. كيما شفتو هي تبدلات. ثم كذا ممكن نبدلو لا لونغ اوتي بريفيرونس، هاهي عرب اوكي، هاهي ولات بالعربية. إنما من الأفضل أننا نخليوها بالفرنسية. إذا نرجع فرونسي حسنا. إذا نرجع هنا نفترض بأننا بغينا نفتحو أو نجاوب على داك التمرين اللي شفنا ديال عطيتكم في الواتساب اللي هو هذا. إذا كما كتشوفو هنا en supposant que la longueur de chaque segment est 100. إذا الطول القطعة هو 100. Donner l'instruction de chaque situation. Donc l'instruction de départ c'est celle-là. On va voir cette situation. Donc l'instruction à donner à la tortue c'est l'instruction avance 100. J'écris avance puis espace puis j'écris 100. Entrée. هاهي l'instruction الأولى. هاهي ثم l'instruction ou bien la position الثانية. deuxième position. إذا ملي كنشوفو هنا لا بوزيسيون اللي هادي الاختلاف شنو هو؟ بطبيعة الحال l'attention ديال l'attention. Donc l'attention il a tourné vers quelle direction à votre avis? À droite ou bien à gauche? Bien sûr c'est à droite. De combien? شحال باش دارت l'attention? Bien sûr 90 درجة. Donc on écrit l'instruction tourne droite espace 90. هاهي دارت 90. ثم la troisième position هنا لنا تحركت لا تورتوي رسمت لنا القطعة هادي اللي الطول ديالها بطبيعة الحال هو 100. إذا كنعطيو لانستركسيون
avancer, avance 100 ou bien tout simplement AV 100 puis entrer. ها هي دي. إذا l'instruction الأولى هذه سي AV 100 الثانية TD 90 ثم الثالثة سي AV 100 ولهذا نكونوا كملنا التصحيح ديال هذا التمرين هذا. إذن أنا افترض دابا بغيت نمسح هاد الشيء اللي ترسم هنا. إذا كنا كنستعملو لانستركسيون نيتوا. ها هو التمسيح إنما التورتي كما كتشوفو بقات بلاصتها. إلا بغيت نرجع لا بوزيسيون دو ديبار سي أوريجين. كما كتلاحظوا ترسم لينا هاد الخط هذا. دابا بغينا نرسمو واحد الشكل آخر، نعاود نكتبو نيتوا. تمسح. دابا بغينا نرسمو مربع. إذا كما كتعرفو مربع الأضلاع ديالو متساوية ثم كذلك الزوايا كلها قائمة. إذا غنكتبو AV 100 TD 90 ثم AV 100 TD 90 AV 100 TD 90 ثم AV 100 TD 90 باش كنرجع لا بوزيسيون دو ديبار. إذا غادي نعاودو نقراو البروغرام ديالنا avançant tourne droite 90 avançant tourne 90 avançant tourne 90 avançant tourne droite 80 90. ممكن نعاود البروغرام بطريقة أخرى. ندير تما VE. إذا AV 100 TD 90. هاهي المرة الأولى الثانية الثالثة ثم الرابعة. وكما كنلاحظوا لا طورتير رجعت لبلاصتها الأولى.